سميتي ياسين. تزاديت في واحد العائلة ميسورة. بابا كان رجل أعمال كبير عنده قيمته بين الناس. من نهار تزاديت اللي بغيتها كنلقاها حدايا، ونهار درت 6 سنين دخلوني والديا للمدرسة، وبابا دخلني في مدرسة عمومية حيت كان بغاني ندمج مع ولاد الشعب، حيت خويا الكبير اللي قراوه في مدرسة خاصة ملي كبر ما كانش قادر يدير علاقات مع الناس، يعني ماشي اجتماعي، الشيء اللي ما بغاش بابا يتكرر معايا. ملي دخلت للمدرسة ما نكتبش عليكم والله يغفر لي، كنت كنحس براسي احسن من التلاميذ الاخرين. المهم التلاميذ اللي كانوا معايا الطبقات الاجتماعية ديالهم كتختلف ما بين اللي لاباس عليهم بحالي واللي متوسط، الا واحد كان معانا وكان سميتو منير. عمرو ما لبس مزيان، كان ديما كيلبس واحد السروال مقطع من القدام، سوا صيف ولا شتا، ربيع ولا خريف، وشي صباط البلاستيك، وكنت كنضحك عليه بطريقه باسله، وديما كنطيح له شي هدره اللي كتنقص من قيمته. اما هو كيشوف فيا وكيبدا يبكي ويمشي في حاله، وكنبداو نضحكوا عليه انا وصحابي. كان ديما جالس الاول وكان قراي بزاف، كنا كنلقبوه بالخواف حيت اي حاجه قالها ليه الاستاذ كينفذها. المهم انا عمرني عقلت على سميتو بسميتو، كنت ديما كنسميه الخواف الخواف الخواف. واحد النهار سولتو بالبساله علاش انت خواف، شاف فيا ومشى وما جاوبنيش. المهم الابتدائي كامل وانا كنشوفو، مره كنجيو في نفس القسم ومره لا، ولكن طريقتي في التعامل معاه ما تبدلاتش. وبمجرد ما سالينا الابتدائي ما بقيتش شفتو. سمعت باللي تسجيل في اعدادي ماشي اللي تسجلنا فيه حنايا. داز على هادشي 30 سنه على الصف الاول الابتدائي، وانا في عمري اليوم 36 سنه. بابا هادي 15 سنه باش شوف الله يرحمه، كانت عندي 21 سنه، ونهار مشى سبحان الله مشى مع رزقه ورقنا في الكريدي انا وخويا وماما. حتى وسائل النقل المختلفه اللي كانت عندنا ما بقاتش. اما بخصوص قرايتي انا عمرني قريت بحال الناس، حيت ديما كنت كنقول بابا بابا. وصلت الباك وما درت حتى مجهود، وطبعا ما نجحتش، وقررت ننسحب ونوقف الدراسه وانا في عمري 18 عام. واش غادي ندير؟ جمعت شويه ديال الفلوس وبديت كنبيع في الحوت كل نهار كيفاش، مره هكا مره هكا. المهم قررت نجمع راسي ونتزوج، واخا الله غالب، ندي شي بنت الناس تكون درويشه تجمعني وتساند الوالده في محاين الزمان. تزوجت بواحد جارتنا في 25 سنه وجبت معاها 2 وليدات. ولدي الكبير سميتو انوار. ملي دخلتو للابتدائي طبقات المقوله لما تدين تدان، حيت صحابو كانوا كيضحكوا عليه، حيت ما كانش كيشري حلوى بزاف، ادوات بزاف، حوايج بزاف. المهم هادو كانوا 2 دراري خوت، 2 ولاد عمهم من عائله برجوازيه، واخا كانوا صغار كانوا بحال الجنون. ملي كان ولدي كيجي كيبكي كنت كنتفكر منير، كنت كنشوفو بين عينيا وكنت كنلوم راسي، حيت انا السبب في هادشي اللي كيطرا لولدي. عاد فهمت احساس منير وعلاش كان كيبكي، حيت حس بالنقص وبالعجز، وهذا الاحساس صعيب بزاف. تمنيت الزمان يرجع اللور، نطلب منه السماحه ونرد ليه اعتبار. واحد المره جا ولدي انوار كيبكي كيف العاده، هادشي خلاني نفكر نمشي نهضر مع الاستاذ، وداكشي اللي درت، مشيت لغدت ليه، ولكن تعطلت لقيتهم خارجين والاستاذ مشى. ورالي ولدي هادوك الولاد، مشيت عندهم هدرت معاهم بطريقه مؤدبه، ولكن في نفس الوقت كتحمل انذار
انهم ما يبقاوش يقولوا لي شي حاجه. غدا في الصباح كيف العاده فقت في الصباح بكري باش نجيب الحوت اللي نبيع. خرجت وهما يتلقاو ليا واحد جوج من عائلة هادوك الولاد، اتهموني باللي خلعت ولادهم وشبعوني ضرب لدرجة داروا لي عاهة انني ما نقدرش نتحرك على رجلي، يعني ما نقدرش نخدم وخصني نرتاح لمدة سنة. رفعت عليهم دعوة ولكن كنت في كل مرة كنفكر نتراجع، حيت انا كنتعامل مع ناس لاباس عليهم اكيد عندهم معارف صحيحة. اما انا مول الحوت شنو نجيب من هاد المحاكم؟ كنت باغي نتراجع ولكن مراتي قالت لي غادي يقولوا عليك جبان، خليك متمسك في الدعوة واللي كتبت تكون. وصلت تاريخ الجلسة، مشيت انا وعائلتي، دخلت وتقابلت معاهم وانا كنحس بنقص كبير حيت كنت ضعيف بزاف، حيت من غير الله ما عندي حد، والفلوس اللي كيهضروا في هاد الزمان. بعد ما طرح عليا القاضي مجموعة من الأسئلة وبعد ما سمع الشهود وغير ذلك من الإجراءات، صدر الحكم ديالو اللي هو حبس المعتديين 3 شهور وأنهم يعوضوني بواحد المبلغ اللي قررت الحمد لله نشري به دراجة نارية تعاوني في خدمتي بدل ما نتمشى على رجلي. وأكيد هادشي مني غادي نتشافى. فرحت بزاف بالإنصاف من طرف المحكمة حيت الإحساس بالنقص مشى، عرفت باللي الحق هو الحق، وباللي واخا ما عنديش الفلوس أنا بنادم بحالي بحال الناس. فهمت باللي الفلوس عمرهم ما كانوا معيار الإنسانية والخير، ولكن للأسف تأخرت، جرحت قلوب بزاف د الناس خاصة منير اللي بكيتو بزاف. خرجنا من المحكمة وعائلتي دايرين بيا، شفت عائلة هادوك الناس كيدابزو مع المحامي وما رضاوش حيت الحكم ضدهم. انا بقيت كنتسنى القاضي برا باش نسولو على كل ما يخص حقي في التعويض. من اللي خرج مشيت عنده طرحت عليه بزاف الاسئله اللي كتعلق بالتعويض وجاوبني. خديت منه المعلومات اللي خاصاني، ومني كنت غادي عند عائلتي عيط لي قال لي السياسيين تسنى. دورت عند وجهي قال لي باقي جواب واحد مازال ما قلتو، هو انني خواف حيت كنخاف من الله، وهادشي اللي خلاني نحكم بالعدل اليوم ونصفك. إلا عجبتكم هاد القصة شاركوها مع أصدقائكم وضغطوا زر الإعجاب، وما تنساوش تشتركوا في القناة ديالنا باش تتوصلوا بجديد القصص المعبرة والهادفة.